عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أخوتي أخواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفو فيه إن شاء الله غنهضرو شوية على لالينيومو، وغنعرفو كيفاش كدير لالينيومو وعلاش كنديرو لالينيومو. علاش مثلا جينا عندنا واحد بغينا نديرو واحد الرايونمون لواحد لابارسيل، علاش كنديرو لالينيومون، وعلاش ما كنخدموش بالشومينمون. يعني طبعا اذا كان الشومينمون يعني ما كاينش، يعني علاش ما نكريوش الشومينمون كنكريو لالينيومون. اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نحاولوا ان شاء الله نشرحوا. عندنا مثلا هنا واحد لابارسيل هي هذه، وغادي نشدو عليها واحد البارسيل واحده اخرى مثلا هي هذه، وشد عليها واحده اخرى مثلا من هنا، مثلا بحال هكا. عندنا حنا اول حاجه بغينا كنديروها، كتجيو مثلا بغينا نديرو الرايونمون لهاد لابارسيل هادي. هاد لابارسيل غادي نديرو لها، غادي نسميوها مثلا، نديرو لها مثلا ليبون بي 5 مثلا. نكبرها شوية باش تبان. نديرو لها 5 مثلا 10 مثلا. عندنا مثلا بي 5، زيد نكبرها شوية متبانش، مثلا نديرو لها 20. نديرو مثلا هادي هنايا بي 5. هاد بي 5 مثلا هما عندنا لي بون مثلا هادي بي 6 باش تجيبها هنا. بي 6 38. هادي مثلا نسميوها بي 7. هادي نسميوها بي 8. هذا مثلا هي لابارسيل عندنا باش تجيبها هنا. باش نكبر هذا شوية. عندنا مثلا هذه هي لابارسيل ديالنا. عندنا مثلا بغينا نهزو هاد لي كوان هادو اللي عندنا هنايا. يعني اول حاجه كنديروها شنو هي كنشوفو مثلا، كنشوفو واحد داك لي بوين اونسيان. عندنا مثلا واحد البوين هنايا، عندنا مثلا واحد البوين هنا، وعندنا مثلا واحد البوين هنايا، عندنا مثلا فوق عندنا واحد البوين هنايا. هادو هما البوين اللي عندنا. هادو نجيو نديرو هادو مثلا بالزرق.
نديروها بالزرق، يعني لي بوان اونسيان كيكون عندنا بالزرق، لي بوان نوفيل كيكون عندنا بالاحمر. هذاك راك عاوتاني حتى هو مصبوغ بالزرق. نخليو هادو هما بالزرق، ها هما هادو مثلا غادي نسميو حنايا عندنا، نسميو مثلا هادو عندنا، هادي مثلا نديرها هادي مثلا نسميوها اس 25. وغادي نسميوها مثلا، نسميوها اس 10. وهادو كيكونوا دائما كيكونوا بين قوسين، يعني هاد لي بوان هادو كاملين كيكونوا دائما بين قوسين. هاد لي بوان القدامين دائما كيكونوا بين قوسين يعني. وهادي نسميوها مثلا، نخليوها اس 8 مثلا، نكبروها شويه باش تبان. الاخوة، باش الحاجه اللي بغيت نقول لكم هو اننا كنخدموا كل حاجه بشويه باش الانسان يعرف راسو اش كيدير. يعني ما كنحاولوش نزربو باش يعني باش ندوزو، كنحاولوا كل حاجه نعطيوها حقها ونعرفوا كل حاجه اش كدار. يعني عندنا قلنا هذا اس 25 اس 10 اس 8، هادو يعني لي ستاسيون قدامين. حنا بغينا مثلا نديرو لو فيد هذا بارسيل هادي. اول حاجه قلنا كنخدمو لا ستابيليتي ديال هاد لي بوين، هاد لي بوين هادو كنخدمو لهم لا ستابيليتي. يعني نحذف شويه هنا، هادي حتى هي غادي نديبلاسيوها شويه البلاصه ديالها. عندنا مثلا كنخدمو لا ستابيليتي ديال هاد لي بوين هادو. يعني بغينا نديرو الرايونمون ديال هادي، ميمكنش مثلا حنا غادي نجيو وغادي بحال دابا عندنا مثلا هاد البلاصه هادو مبنيه، وعندنا حنا بغينا ندير الرايونيو هاد لابارسيل هادي، ونجيو غادي نرايونيوها مثلا من هادي ولا هادي. تقدر تكون عندنا وحده كتشوفها كتفيزيها، لكن تقدر تكون اخرى ما كتبينش لان بعيد المسافه. لهذا شنو كنحاولوا نديرو، كنحاولوا نكريو دي بوين جدادين، يعني كنديرو بهم لالينيومون باش اول حاجه يعني كتكون عندنا قريبه كناخذوا، يعني كنحاولوا نجيبو ديما لا ديستونس قريب ل 50 متر ما بين لي كوان اللي غنرايونيوهم وما بين البوين اللي غادي نستاسيونيو فيه. عفوا. يعني شنو كنجيو نديرو، كنجيو اول حاجه كنجيو كنستاسيونيو في هاد اس 10، وكان نفيزيو هاد اس 25، وكنفيزيو اس 8، يعني كنخدمو بها لا ستابيليتي وكنخليوها مفيكسيه في هاد اس 8. يعني هاد اس 8 هادي كنخليو ديك فاليو كتير عندنا كنخليوها مفيكسيه. وكنجيبو واحد كنجيبو كيجي داك اللي كيكون التوبوغراف، يعني اللي كيكون شادو داك البريزم، وكيجي وكنبقاو نعطيوه لي زانديكاسيون، يعني انه كيجي كيحاول يجيب البريزم ديالو في بوين من هاد لي بوين اللي بغينا حنا مثلا نعطيو، مثلا بغينا نحطو في هاد البوين هذا، كنجيبوه كيبقى يقدر يكون شويه على اليمين، كنبقاو نعطيو لي زانديكاسيون، ولا على اليسار كنبقاو نعطيو لي زانديكاسيون حتى كيجي في البوين اللي بغينا نديرو
وتما كنقولوا صافي ستاسيوني، يعني تما كيدير واحد البيكي اون فير. مثلا هنا جا مثلا كيجي كنديرو ديك البيكي اون فير، مثلا هو هذا كيجي صافي، هادي هي كيجي وكنديرو ديك الساعة كيحفر داك البيكي وكيستاسيوني فيه. ملي كيحفر وكيستاسيوني فيه نسميوه مثلا هاد البوان هذا مثلا اف. عاوتاني كنخليو نفس لافيزي، يعني كتبقى نفس لافيزي هنايا، كنزيدو مثلا بغينا نزيدو واحد البوان واحد اخر، مثلا نزيدو هنايا مثلا، كنزيدوه مثلا هنايا هو هذا، هذا نسميوه مثلا او. هادي نباسيو واحد شويه، كنسميوه مثلا او. ديك الساعه اش كنديرو؟ ها هو خدينا او، يعني كنقي ديك الساعه فاش كنكونو فيزينا اف كنخليوه فاش كيكون هنايا بورت، يعني بورت ديال يعني داك بريزم. ديك الساعه حنا كنحسبوا لا ديستونس، كنعبروا لا ديستونس وكنقيدوها هنايا مثلا، كنشوفوا شحال ما كانت كنقيدوها هنا، كنقيدوها في لي زوبسيرفاسيون عندنا. وعاوتاني فاش كيجي عاوتاني فاش كنحطو عاوتاني او، كنبقى عليه نعطي لي زانديكاسيون على اليمين على اليسار، زيد شويه زيد شويه زيد شويه حتى يجيب في البوان، يعني كتجي لالينيومون. ديك الساعه عاوتاني كنشوفوا لا ديستونس اللي عندنا ما بين اس 10 و اس هاد او. ديك الساعه اش كنديرو؟ كنجيو كنستاسيونيو في هاد اف، وكان كنفيزيو هاد اس 10. اس 10 يعني كناخدو لا ريفيرونس هي هادي. ديك الساعه باش كناخدو لا ريفيرونس كنحاولو نجيبوها في الزيرو، يعني باش نشوفو واش الالينيومون ديالنا صحيحه ولا لا. كنجيبوها في الزيرو وكنفيزيو هاد او. خص هاد او تعطينا تقريبا 200 غراد، يعني 200 غراد تقريبا. خصها باش تكون عندنا الالينيومون صحيحه خصها تكون 200 غراد. يعني اما كنفيزيو هاد او ولا كنفيزيو هاد اس، لان عندهم نفس لا كتير، يعني خصها تكون عندنا 200 غراد تقريبا، او لا يعني تكون ديك 201 حتى ل 202، ولا عاوتاني تقدر تكون عاوتاني هابطة مثلا 199 فاصلة مثلا 99 صفر 5، ولا مثلا 198 70، يعني أقل من 2 مينيت تقريبا. 2 مينيت يعني في نورم كنحاولو نخدمو في 2 مينيت، كاين بعد يقدر كنوصلو حتى 3 مينيت، ولكن الأحسن نخليوها في 2 مينيت باش تكون لا بريسيزيون. ديك الساعة فاش كنجيو لهنا كنفيزيو اف، كنفيزيو هاد اس 10 وكنفيزيو هاد او، كنشوفو لا ديكتي اللي عندنا وكان كنقيدوها. مور داكشي كنفيزيو هاد لي بورن هادو اللي عندنا بهم الغرض. مثلا عندنا الغرض مثلا نفيزيو حنايا هاد بي 8 كنفيزيوها. وعاوتاني وكنوليو نفيزيو هاد البورن الثانية مثلا اللي عندنا بها الغرض، هاد مثلا بي 7، وكنفيزيو هاد او، يعني باش كنشوفو لا ديستونس اللي عندنا ما بين اف او باش ملي نجيو نستاسيوني عاوتاني في او غادي نشوفو عاوتاني نشوفو لا ديستونس ديال الروتور، يعني هادي فيزينا الالي، حنا غنفيزيوها حتى هي، عاوتاني نعاودو نفيزيو الروتور ديك الساعة. وقبل ما باش ما ننساش فاش كنفيزيو هاد اف كنحاولو نفيزيو شي كوان ديال شي بارسيل حدانا، يعني شي دار اللي حدانا ولا شي حاجة كنحاولو نفيزيو داك لو كوان. غنديرو حنايا دابا بالزرق ولا بشي لون اخر باش ما تخلط لكمش. نديرو مثلا الخضر، كنفيزيو واحد القنت ديال واحد لو كوان مثلا هذا مثلا. نقدروا نفيزيو واحد، نقدروا نفيزيو جوج. علاش نقدركم كنفيزيو هاد لو كوان هذا؟ لانه هاد لي بوين هادو جداد، كريناهم جداد، وهما باش منين غنديرهم في فيش سينوبتيك
لانه كيطلبوا لنا في الفيش سينوبتيك، خصنا نشوفوا لي كوان يعني باش نلقاو الروبيراج ديال لي ستاسيون في الفيش سينوبتيك كنديروها. يعني بحال دابا مثلا حنا سالينا من هذا الدوسي هذا، دفعنا للكاداستر، تاكسبتا، تقبل، صافي دخل للكاداستر. فاش دخل يعني ولاو هاد البوان هادو حنا عندنا جداد ولكن ولاو هما قدام. يعني واحد اخر جا مثلا عنده لا ميزاجور مثلا في جنبنا هنا ولا في جنبنا ولا في اي بلاصه، يعني اقرب بلاصه يعني هو كيشوف داك اللي يدير الميزاجور، كيشوف اقرب بلاصه اللي كاينه عندها لا ميزاجور، يعني اخر وحده، باش يشوف الشومينمون اللي داروا ولا داك لالينيومون ياخذ منهم لي ستاسيون. يعني باش ملي يجي لهاد الستاسيون اللي يقلب عليها كيجي لهاد الكوان هذا مثلا، وكيجي كيشوف لا ديستونس اللي عند، كيشوف كيف ستاسيوني في هاد الكوان هذا، وكيشوف لا ليكتير اللي عنده هنايا، يعني لا ليكتير باش يقلب فينا في كاين اف، وكيشوف لا ديستونس. مثلا كانوا دو كوان كيقدر مثلا يجيب واحد يدير داك لا ديستونس مثلا في داك اللي كنسميوه حنا المترو، يعني داك المتر، ديكامتر يعني اللي فيه السمطه، كيجي وكيشوف لا ديستونس اللي عنده، وكيجي وكيحاول يدير واحد لارك، وعاوتاني يجي عاوتاني الكوان الاخر ويدير لارك ويدير لانترسيكسيون باش كيلقى هذا البوان هذا، كيلقى هذيك الساعه كيستاسيوني بها، كتولي عنده بوان اونسيين يعني كيحسب بها ستابيليتي. وكذلك عاوتاني في او عاوتاني حتى هو ضروري ومؤكد خصك تفيزي واحد الكوان، لان هذا بوان جديد، تنجبيزي واحد الكوان، كوان ولا جوج مثلا، ولكن ماشي في الدار اللي خدامين فيها. يعني يقدر يكون عاوتاني واحد الكوان مثلا في الجهه الاخرى، يقدر مثلا بحال هكا مثلا كاين واحد البارسيل مثلا هنايا. يعني هذا باش نلقاو الروبيراج ديال لي بوان، باش ملي كنديرو مثلا نجيبو 14 مثلا عندي فيها 10 متر، كنجيو كنديرو واحد دارك، عاوتاني مثلا هنا 12 متر كندير واحد دارك، ملي كيتلاقاو هذاك هو لو بوان اللي عندنا به الغرض، كنفيزيو هاد لي كوان اللي عندنا. مور داكشي صافي كنستاسيونيو، كنفيزيو كيما قلنا الدوبل رايونمون. يعني عندنا مثلا عندنا بحال هذا، عاوتاني كنعاود عاوتاني لا فيزي اخرى مثلا عندنا هي هادي، عندنا مثلا هي هادي، صافي كنديرو الرايونمون ديالنا وكنساليو. يعني هذا اليوم ديالنا هادشي علاش كتصلح. كاين شي واحد كيقول ندير مثلا الشومينمون. علاش ما كنديروش الشومينمون؟ كما كتعرفوا الشومينمون عندنا فيه انواع، كاين شومينمون اونكادري ولا كيسميوه كومبونسي، وعندنا الشومينمون لونسي، وعندنا الشومينمون اون بوكل ولا بوكلي. داك بوكلي ولونسي ما كيتقبلوش في الكاداستر، لانهم هذوك يعني ما كيعتمدوش على لي ستاسيون يعني باش تفيرمي فيهم، يعني كيبقاو لونسي كيبقى مفتوح. وبوكلي يعني كنبداو بواحد ديبار من واحد ستاسيون وكنمشيو وكنعاودو نفيرميو فيه، وهذيك ما حتى هي في الكاداستر ما مقبولاش. كيخصك الشومينمون اونكادري، خصك على الاقل واحد 3 بوين ديال الديبار يعني باش تحسب لا ستابيليتي، وخصك واحد 2 بوين باش تفيرمي، يعني خصك واحد بوين وخصك واحد الريفيرونس هادو باش تفيرمي فيهم. ديك الساعه ملي كتفيرمي كيقدر ما يتفيرمالكش داك الشومينمون، وتما كتلقى مشكل، لان ديك الخدمه كدار في البيرو حتى تكون جيتي ورجعتي، جيتي يعني رجعتي للبيرو عاد كتخدم داك، كتشوف تحاول تفيرمي الشومينمون ديالك، ويقدر ما يتفيرمالكش مشكل، عاوتاني خصك تعاود الخدمه. داكشي كيجي هو كيخصو صافي ديك الساعه كيكونترولي في وسط التيران نيشان مباشره، كيجي كيدير اليوم ديال كيلقى كيشوف كيفيزي، كيلقى عنده 200، يعني 200 غراد تقريبا، يعني اكسبتابل، يعني 193 ولا صافي كيعرف بان اليوم ديالو صحيحه، صافي كيفيزي كياخذ لي بوين اللي عنده وصافي، يدير ديك لي بيك اونفير، يعني كيدير داك لي بيك كيغرسهم في البلايص ديال لي بوين جداد وكيصبغهم بالاحمر، صافي كياخذ الرايونمون ديالو وكيسالي. ديك الساعه كيمشي للبيرو ويخدم الخدمه ديالو، صافي كتكون الخدمه ديالو ساهل. دابا غادي نمشيو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كيدير تحسب في طوبوجين، غادي نحسبوا نشوفوا اليوم كيفاش كدير تخدم في طوبوجين. كنجيو سيزير سيزي دي زوبسيرفاسيون، كندخلوا اوبسيرفاسيون اي ديستونس، غادي نشوفوا هنايا عندنا اس 51 حسبنا كيما شفتوا في الفيديو ديال السبق، حنا حسبنا لا ستابيليتي فيه، يعني كنبداو ديما لي بوين اللي ندير بهم لا ستابيليتي. مور داكشي كنشوفوا اخر بوين اللي غنديروا فيه مثلا نديروا فيها لا لينيومون اللي كتكون اخر بوين، كنجيو كنفيزيو او، هاد او هي غندير فيها لا ستابيليتي. الا لاحظتوا
عندنا 77.200 يعني اس 51 لا فيزي اس 22. هاد لونغل هاد لا ليكتور هي نيت اللي غنديروها في او و اف، يعني هي اللي غتكون باش تكون يعني كتكون لونغل دروات، يعني لا لونغ دروات يعني كتكون مستقيم، يعني باش تكون لا لينيوم خصنا نديرو نفس لا ليكتور خصها تكون فيكسي في فيزينا في اس 22 تكون في او وتكون في اف. وكناخدو لي ديستونس ابارتير من الاس 51، يعني عندنا الاو 28.47 والاف 23.87. يعني هنا بدينا باف، الا لاحظتو يعني 23.87 راه قرب من الاس 51، هي القريبة على او، لان او 28.47 يعني او بعيدة عليها، يعني او قريبة لاس 22. وكنجيو نستاسيونيو في اف، كنفيزيو هاد اس 51 هاد المرة كيما قلت لكم كنعطيوها زيرو، كنفيكسيوها بزيرو. كنشوفو لا ديستونس روتور يعني الي روتور، يعني لاحظتو هنايا عندنا في الالي عندنا 28.47. نشوف اس 51 الاف 23 الاف 23.87، وهنايا عندنا 23.87، يعني نفس لا ديستونس كي الي كي روتور، يعني كنكونفيرميو. كنعاودو نشوفو الا كنا غلطنا ولا درنا شي خطأ. وكنفيزيو اف هاد المرة كنفيزيو اس 51 كناخدو لا ريفيرونس ونفيزيو الاو، يعني الاو هي عطاتنا 200.061، يعني ما مديباسيش 2 مينوت، يعني اكسبتابل. وعندنا لا ديستونس هي 4.55 ما بين او وما بين اف. وهادو كما قلنا لي كوان، يعني باش اللي هضرنا عليهم حنا فيزينا كوان اي دو. وفي نفس الوقت كنفيزيو منها لو بوان اللي يعني لا بورن اللي عندنا بها الغرض، بورن وحده ولا جوج ولا المهم شحال ما كانت فيزيبل كنفيزيو. وهاد هادي من بعد نشرحها لكم نقول لكم ديالاش كتصلح. وكذلك عاوتاني او كنوليو عاوتاني نستاسيونيو في او ونفيزيو في اف كنعطيوها زيرو، ونفيزيو اس 22، يعني كنشوفو واش لونغ هي هذيك، يعني واش قريبه ل 200 ولا لا، يعني ما ديباسيش 2 مينوت، يعني راه مزيانه. كنشوفو لا ديستونس 26 ما بين او وما بين اس 22، يعني كنشوفو الالي والروتر كما قلنا. وهاد واحد وجوج وثلاثة وهاد قلت لكم دابا نشرحهم لكم هذوك في الفيديو الجاي ان شاء الله في الرايونمون غادي نشرحوهم. وعندنا هاد الكوان هذا 3 اللي شرحت لكم، يعني باش تلقاو هاد البوان هذا فين، يعني فين درناه. دابا غادي نجيو غادي نحسبو نكالكيليو لا لينيوم. كنجيو اول حاجه هاد اشيرشي كنبدلوها كنديرو لها اكالكولي، ديما تبقى دير اكالكولي باش تهني راسك باش ما تبقاش تقلب على يعني. كنجيو كنشوفو البوان فين ستاسيوني في اس 51 هو الاول اللي ستاسيونيناه، كنديرو له اجوتي بوان وكنوليو نبركو هنايا لاحظتو هذيك او اف ما عطاتناش هنا، كيعطينا غير هادوك القدام، يعني كتجي انت عطاتك هي هذيك ما عطاتكش كتجي كتكتب ها هي هنا عطات، كتقدر بعد شي خطره ما تعطيكش لان حنا انا ديجا كنت حاسب باغي اليمينيتي الكالكيل داكشي علاش عطات. عفوا حنا بدينا باف هي الاولى لان عندنا اف قلنا هي القريبه. كنجيو كنكتبو على اف كنديرو اجوتي بوان، كنوليو عاوتاني كنديرو او، كندخلوها بالكلافي او، يعني كتكتب او وكتولي دير اجوتي بوان. وعاد كنشوفو يعني البوان القديمه اللي اس 22، هي هنا كنديرو اجوتي بوان. كنجيو لهنا وكنديرو شيرشي ديستونس، كيطلعولك لي ديستونس. هنايا هاد نيميرو دو كالكيل يعني واحد، يعني هذا هو اول كالكيل عندنا في لينيوم. يعني كنا كنكالكيليو واحد جوج بوان دو بوان اخرين ولا ثلاثه غطلع لنا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه، يعني النيميرو دو كالكيل. ديك الساعه كنديرو اوكي. قبل ما نديرو اوكي نقدر بغيت نشرح لكم غير واحد، نقدروا نديرو لا لينيوم غير اف بوحدها، يعني وعاد نكالكيليو ديال او بوحدها، ولكن كنزيدو كنطولوا على راسنا. يعني غنفيزيو اس 51 ونديرو غير اف بوحدها، هاد او ما نديروش، نديرو اس 22 ونديرو ديدوير غطلع عندنا الاخر. نبرك اونجستريو الكالكيل مور داكشي عاوتاني
غادي نوليو عاوتاني بلاصة ما نديرو اس 51 غنوليو نديرو اف، لان تولي هي الريفيرونس. المهم باش بلا ما نخربقكم، حنا كنديروهم بجوج بهم في دقة واحدة باش ما نضيعوش الوقت. كنبركو اوكي. باش كنبركو اوكي هنا عطاتني بان ديجا غادي نيومو ادوبتي، يعني ديجا لي كوردوني. حنا غادي نجيو لهنا غنديرو نإليمينيو الكالكيل. إلا كانت ديجا عندك شي حاجة تحسبات، أنا بالعاني بغيت نخليها لأن فاش طلعتنا بداك أو يعني راه ديجا محسوبة. غنديرو إليميني كالكيل وكنجيو لالينيومون. إلا كانت عندنا لالينيومون هنا كنبركو عليها، يعني كتإليمينا الكالكيل. هنا غنديرو غوبريز دي كالكيل، يعني بحال كدير لا ميزاجور. كنجيو كنبركو على اوكي كالكيل لالينيومون، نعاودو لوبيراسيون. هنا كما كتشوفوا فاش بركنا راه مشات ديك او و اف ما بقاوش، يعني فاش درنا غوبريز حيت بعد شي خطره واخا كتإليميني الكالكول كيبقى هاد او اف. خصك دير ديك غوبريز، يعني بحال كدير ديك اكتواليتي اللي كنديرو بالبي سي. يعني غنديرو اس، نديرو نكتبو هنايا اف. كما لاحظتوا راه ما طلعت لناش. يعني نديرو او. انا بالعاني خليتها باش تعرفوا يعني كيفاش غنخدمو مع لاطاش. وكان كونفيرميو في اس 22. كنجيو كندير ريشيرش ديستونس اوكي. دابا يعطي، ها هو دابا عطانا اس 51 هادي كوردوني ديالو، يعني هذا البوان اللي عندنا قديم. ها هما الاف والاو اللي عندنا هنايا. غنكبرهم لكم شويه باش يبانو. ها هما الاف، ها هما هادو هما اللي ادوبتي يعني اللي حسبنا دابا. وهادي ديستونس اللي عندنا ما بين اس 51 و اف، وما بين او اف 455، وما بين او اس 22 26 6 28. وهادو هادي لا ديستونس عندنا التوتال 54.71. هادي اف 2 اكس، يعني الفارق ديال هامش الخطأ ديال اكس، يعني ما بين الالي والروتور، يعني في ديك لي ديستونس و لا ليكتير هما ديال ايكغيك. وهنايا لا توليرونس عندنا، يعني لا توليرونس عندنا التوتال يعني 0.8، يعني هي لا توليرونس عندنا اف هي 0.04، يعني منديباسيش. كون كان ديباسينا غتكتبها لنا هنايا، غتكتب لك راك ديباسيتي لا توليرونس. هنا دابا غنبركو على اونغوجيستري او كالكيل. دابا غادي نجيو نشوفو الرسم ديالنا بوست جرافيك شنو فيه. نجيو الاوبسيون تايت كاركتير، نديرو 13 شبان. هانتوما كيما كتشوفوا الاخوان، ها اس 51، ها اس 50، ها اس 22. هذا اليوم ديالنا اللي درنا، ها الاو وها الاف. من هنا دابا غنديرو الدوبل رايونمون كل بورن وصافي. غادي نديرو غادي يعني نلوفيو داكشي اللي عندنا به الغرض. هاد او وهاد اف. دابا يعني الكالكيل يعني لالينيومون ديالنا راه كوريكت، راه تسجلات صافي، يعني يمكننا نلوفيو بها. واحد الحاجه اللي كنت قبيله قلت لكم إليمينيت كالكيل، يعني الا بغينا إليمينيو شي كالكيل نحيدوه ونعاودوه كنجيو هاد إليمينيت كالكيل وكنجيو هاد كنلقاو داكشي اللي عندنا الكالكيل ديالو كنلقاوه مافيشي بحال دابا هنايا في زد ام. يعني في زد ام ها هو، يعني شحال عندنا الكالكيل في زد ام عندنا غير واحد. الا بركنا إليميني كيتإليمينا. جينا مثلا لالينيومون بغينا إليمينيو، ها هو عندنا غير واحد. غنإليمينيو كنديرو إليميني صافي وكنرجعو روتور المنيو برينسيبال. هذا فيما يخص إليميناسيون دو كالكول. بغينا غوبريز دو كالكول، يعني كنا يلاه شحال حسبنا ولا إليمينا، كنا غوبريز دو كالكول يعني بحال كنديرو لا ميزاجور، يعني بحال كنديرو ديك اكتواليتي اللي عندنا في البيسي. و خاص موديفي بوست دو كالكول. هذا بغيتي تموديفي شي حاجه، يعني شي حاجه داك الكالكول ما بغيتي تعاود تموديفي فيه، يعني تنقص شي حاجه ولا تزيدها. هادشي هذا اللي كاين هاد النهار هذا ان شاء الله. ومن بعد هنايا كاين كونسلتي ريزولتا. يعني
كالكيل دو سيرفاس ديك النتيجة، يعني هذيك كيفاش كنكالكيليوها دابا نعاودو نديرها معكم ان شاء الله. والكالكيل دو في زي دي ها هما، والكالكيل ديال لالينيومون ها هو. يعني هذيك لا فونيتر كنت لكم كل مرة ان شاء الله شوية غنشوفو. المهم هنايا كنكونسيتي لي زوبسيرفاسيون دون ريزولتا، وهنايا لي كوردوني كالكولي. لي كوردوني كالكولي هما يعني اللي شديناهم هي او اف، هاد اكس ديالها والايكغيك ديالها بلالينيومون رقم واحد. وهادشي اللي كاين هدا اخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.